ممثلي أو ندد بعض ممثلي المجتمع المدني البجاوي بهذه التصرفات وعبروا عن اعتذارهم لما صدر اليوم من بعض الشباب. اين كثرنا في كيف زين وكيقبل العقل وكيقبل la logique، على خاطر كاين مزداغ بكايت نتوسن ذي مزداغ يكسنن يستقبل العباد bien، يكسنن دا شو حرية التعبير. اقلا dans un pays de démocratie، dans un pays عندنا la liberté d'expression، c'est-à-dire c'est irrévocable. Donc je présente les excuses de la population de Béjaïa، de Tazmalt jusqu'à Kherrata، sur tous les incendies qui se sont produits aujourd'hui au niveau de la maison de culture، parce que كاينين والنمرة كانشتا. باسمي الخاص وباسم سكان بجاية وباسم مديرية الحملة الانتخابية للمترشح بوتفليقه، ادين بالشدة ما وقع لصحفي نهار، وهذا لا يمت بصلة وأخلاق سكان تزمالت حتى خراطة. سدين بشدة هذا الاعتداء الصارخ لحرية التعبير. إننا في بلد ضحى من أجله، ضحى الكثير من أجل من أجل أن نعيش هذه الأيام، من أجل أن نعيش في حرية. وأدين النهار تعتبر قناة جد متطورة، قناة تفتح أبوابها للرأي ولرأي المضاد، وبالتالي نعزو بها ونقولها قناة أصبحت في ريادة على مستوى الوطني وأصبحت تنقل الأخبار بكل احترافية. يعني الدينيغ يعني والله لازم غير هضره، parce que واش غيني كتران devrait pas être يعني بكيث، parce que بكيث تمورتيك تقبيل وين يدير حنا ورنا غين بكيون زري غير يعني والعباد يخدمنا كاينين بل تراد نوطن اذا الوقت اذا انقطع مدن هضرن انقطع مدن يعني استقبل بكيونا ديال سنا بكيث العباد يخدمنا كاين ال vandalisme يعني devrait pas d'y aller وانشتين الدراري بكيث. لكن ترحب بشنو يديو سنة رونا بكيث، لكن عبد الملك سلال درسنا بقيت مرحبا يس درس مورتيس. لكن بوتفليقه قلال في لصار البوتي ان شاء الله، وين يبغى نبغى اي شي خدميت كذا مع. يا خويا حنا والله contre الشيء هذا، فهمت؟ خسارة، الله غالب. ولو كان غير ال meeting هذا يا خويا سمعنا واش راه يحب يقول لنا سلال وبالك فيها خير. il faut pas واحد يسبق الحوايج بلا ما يعرف.